السلام عليكم شباب، ربي يوفقكم. طبعا هاي قبالكم عطسة بداية يعني تنفسية صراحة، وما اخفيكم انا بالنسبة لي اخويا ما هم اقول اذا كان علي على خطأ، لكن راح دزيت كبسول من هذا ابو العز، ابو العز الدجاج العرب، دزيت كبسول وراح اجربه عليها، اسوي خبطة له خاصة بالتنفسية. راح اجرب هذا الكبسول وراها ارجع لكم خبر صارت زينة او ما صارت زينة، وبخدمتكم انا. السلام عليكم شباب، ربي يوفقكم. اللهم صل على محمد وال محمد. هاي راوتكم اياها على علاج ابو العز، كانت مصيوبه تنفسية والحمد لله والشكر طابت وعدت من عندها. هسه بعد نخليها ويا خواتها، تعالي روحي ويا خواتك. طابت والفضل نعم رب العالمين والخبطة اخويا ابو العز. ما شاء الله ما طولت بالعلاج، يعني تقريبا يوم واحد وانتهت من عندها التنفسية. هاي الدجاجة لما تطلع على وياها، هذيك الدجاجة محبوسة بالخانه، كانت خانه شوية حارة. ما شاء الله تبارك الله، رحم الله والديك اخوي ابو العز، ربي يحفظك ان شاء الله.